السلام عليكم يا شباب، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يلا حبيب قلبي، فيديو جديد وعن طريقة فك حظر ارقام الواتساب وطريقة فك حظر ارقام الانتاج المشدد وكل حاجة وذلك في قلب الفيديو ده. تمام اخوك. بس الاول كده، لو انت مش مشترك عندي في القناة ازاي اعمل شغل القناة، فعل زر الجرس، لايك، كومنت الفيديو، قدرني وشجعني على الفيديوهات، وكمل الفيديو ده لحد الاخر عشان تفهم الشرح كويس وتعرف تفك حظر على رقمك. اذا كان رقمك حظر عادي او مشدد تعرف تفك في قلب فيديو، اقول لك كل حاجه، اقول لك ازاي تفك ده وده، الحاجه اللي مفيش حد مش كله بيقولها لك. تمام يا قلبي؟ تمام. طب دلوقتي انت لو رقمك محظور عادي، محظور انتهاك عادي، مثلا الرقم، قال تكتب الرقم بتاعك هتقول لك اللي هو محظور اللي هو انتهاك عادي. تمام، الكود ده هيفكه من غير اي حاجه، اللي هو الطريقه العاديه بتاعته، لو مش عارف برضه اقولها لك. هنخش كده على مدير الملفات، اللي هو يكون ده مدير الملفات ده اللي بفتح منه الملفات، ده وده، ده فك الضغط. تمام، هنجيب الكود فك انتاج مشدد انكسترو. تمام، خش كده عليه، ده الأكواد، تعمل فتح. تمام، تحط جيميل الشركة. تمام، طب الملف بقى يكون فيه عبارة عن ايه؟ عبارة عن جيميل الشركة، ده الموضوع وده الكود وده الرد. تمام. طب ده لو رقمك، هنشوف بقى لو رقم محظور انتهاك عادي هنعمل ايه. نخش على الجيميل، ومش شرط يا شباب جيميل جديد، انت او الاحسن جيميل جديد انك تبعت منه، بس مش شرط، عادي، المهم الجيميل يكون عندك وبيرد من عليه. تمام، هناخد كل حاجة دي نسخ الاول. خدنا، ناخد الجيميل ناخده كوبي، الموضوع هناخده كوبي من اول لاخره، الكود نفس النظام ناخده كوبي. تمام، نطلع نخش على الجيميل بتاعنا، نجيب جيميل يكون بيرد منه بتاع، اعمل انشاء، تيجي عند الى، تفتح الحافظة بتاعتك، هتحط فيها البريد بتاع الشركة. انت ممكن تحط كتير عادي، بس انا بحط واحد بس، ده اللي هو اسهل، بيرد منه اصلا، بيرد من على ده بس، فالباقي ملوش اي دعوة. تمام، تيجي عند الموضوع، تضغط على الموضوع كده، تفتح الحافظة بتاعتك، تاخد الموضوع اللي احنا خدناه ده، تيجي عند الموضوع، عند الانشاء الرسالة الإلكترونية قصدي، اللي هي بتكون تحت آخر واحدة، حط فيها الكود. خدت بالك ان الكود من غير رقم او مفيهوش اي رقم خالص، فتمام انت هتبعته تسيبه كده من غير اي رقم وتعمل ارسال للعلامة دي. تمام، تم الارسال. طيب تمام، دلوقتي اما يرد عليك قلب اخوك تعمل ايه؟ فاستنى اما حد ما يرد، هقول لك دلوقتي طريقة بقى فك انتهاك مشدد، الناس اللي رقمها غير مشدد وعاملين إيه طلب مراجعة ومش عايز تفك. بص يا شباب، الحتة دي ممكن يكون في ناس قالتها وناس ما قالتهاش، وهي بتنزل لكم الطرق دي. تمام، انا ما اعرفش اللي انا اول واحد نزلها، بس انا عارف الطريقه وهنزلها لكم، اعرف في حد ينزلها او لا، فدي مش بتاعته، ما اعرفش. تمام يا شباب. تمام، دلوقتي الارقام اللي محظوره انتاج مشدد لها طريقتين. الطريقه الاولى ان انت يكون معاك كود شديد، ودي صعبه ومش بتكون مع حد، وده عشان تلغم كود مش مع حد دي بتكون صعبه. انا ممكن انزلها لكم بس الاكواد دي بتتحرق بسرعه. تمام، فنستبعد الطريقه دي، اقول لك الطريقه التانية اللي هتكون مع معظم الناس. تمام، رقمك محفظين انتاج مشدد، احنا عايزين نخلي من انتاج مشدد لانتاج عادي. تمام، هو طبعا كله عنده نسخ عكس، وبنزل لكم بنوت حظر على القناة. تمام يا شباب. تمام، انت هتجيب الرقم بتاعك اللي محظور انتاج مشدد، تيجي على التلات نقط وانت مفعل زرار العكس بتاع النسخة. انت تعمل ايه؟ هتجيب بند يكون شغال متجر، بند شغال متجر، ثواني، جيب بند يكون شغال متجر، بند شغال بيطير ارقام. ايوه، اقول لك بند شغال بيطير ارقام، اقول لك هتعمل بيه ايه. هتحط البند مثلا في قلب الشات كده، وهتعكس بالبند من حوالي كل النسخ اللي معاك 10 20، تعكس منهم. تمام، تعكس من النسخ اللي معاك والرقم طاير، انت بتعكس على الرقم وهو طاير، تحط البند في قلب الشات، تطلع تدي الابلاغات بتاعتك، والرقم ده كله الرقم طاير، الرقم مش شغال، لا الرقم طاير. تمام، تخش جوه الشات تبلغ عن الرقم وكل حاجة، وتدي الإبلاغات بتاعتك من كل النسخ اللي معاك في وقت واحد. تمام يا قلبي. تمام، ده ببند يكون شغال. تمام، من كل النسخ اللي معاك. هتستنى بعدها كام ساعة؟ أنا ساعات كنت بستنى يوم عشان أسيبه هو براحته، وأنت ممكن تستنى كام ساعة عادي. بعد ما خلصت على الرقم وبلغت على الرقم وهو طاير ببند حاضر شغال،
هتطلع تعمل نفس الحوار، تعمل نفس الحوار، ادي الرقم ده رد علينا اهو، بنفس الكود اللي انا سايبهولك ده، بنفس الكود ده، ركز معايا، بنفس الكود ده. هتيجي بقى انت بعت اهو الموضوع والجيميل والكود ده، المفروض الكود ده بقى اللي هو الرد، تاخده نسخ، تطلع تخش على الجيميل على الرد اللي مرد عليك بيه، مالكش دعوة بالرد اللي مرد عليك بيه، مالكش دعوة. تيجي عند الرد على الكل، هيدخلك تحت هنا في الحتة دي كده، تعمل لصق، تمام. هتحط الكود اللي هو الرد هتحطه هنا، تيجي بقى عند القوسين دولت تحط الرقم اللي طاير. انا هتيجي عند زائد اتنين، تكتب زائد اتنين، انت الرمز الدولة بتاعتك مصر فهو هيكون زائد اتنين، رمز الدولة بتاعتك ليبيا او العراق او السعودية او الامارات، هتحط رمز الدولة بتاع رمز الدولة بتاعتك، وتحط بعدها الرقم، ما تسيبش فواصل. مثلا كده حط مثلا 010، تحط اي رقم بقى، تكتب الرقم بتاعك اللي محظور بالشكل ده كده، بالشكل ده كده، ما تسيبش فواصل بين الارقام، تمام. تمام، وتعمل ارسال، ده بايه؟ بالرد، تعمل ارسال لقلب اخوك، تمام. عملنا كده الارسال. طب الرقم بيتفك في قد ايه؟ حوالي يا شباب مش هيكمل كام ساعة، في ارقام بتكملش كام ساعة، في ارقام بيتفك في نفس الساعة، ده بيكون على حسب الرقم. بس ده لو انت بعد ما تعكس على الرقم، مش قبل ما تعكس على الرقم ده، لو الرقم محظور انتهاك مشدد. لو الرقم محظور انتهاك عادي، انتهاك عادي اللي هو رسائل غير رسائل مزعجة والكلام ده، تمام، من غير ما تبلغ عن الرقم، من غير اي حاجة هتبعت وتلاقي الرقم بتاعك اتفك في خلال ساعة الا ربع بالظبط او ساعة. ده اللي هو الانتهاك العادي، اللي هو بيقولك لقد ارسلت رسالة مزعجة وغير مرغوب فيها والكلام ده، ده اللي هو العادي. بكلم دلوقتي عن المشهد اللي هو ايه، جاي لك اللي انت تسجيل رقم جديد، اللي انت عملت طلب مراجعة. فهشوف كده عندي صورة ليها. بص يا شباب، ده الرقم اللي بيكون محظور انتهاك مشدد، اللي هو لا يمكن لهذا الحساب استخدام واتساب، لقد أكملنا مراجعتنا وجدنا أن نشاط هذا الحساب بيخالف شروط الخدمة لدينا، مكتوب تحت تسجيل رقم جديد مش طلب مراجعة، ده اللي بيكون انتهاك مشدد، هو ده، تمام. عشان بس الناس تبقى عارفة. التاني اللي هو العادي بيكون رسائل مزعجة، اللي هو العادي، تمام. هتكون بعد ما تعكس على الرقم وهو طاير ببند شغال، هتروح تبعت للشركة بعدها بكام ساعة، تروح تبعت للشركة بعدها حوالي شباب بساعتين بالظبط او كام ساعة، تلاقي الرقم جالك، الرد بتاعهم اللي هو اتفك. الطريقة دي اقسم بالله، اقسم بالله شغالة ومضمونة 100%. ودي هي مش طريقة ولا حاجة، الطريقة دي مشهورة من زمان، بس مش معظم الناس بتنزلها، اكيد في ناس نزلتها وناس لأ، تمام. بس بقول لكم وبفيدكوا بيها، معلومة حلوة وجميلة قلت افيدكوا بيها، تمام. وانا مجربها على ارقام كتير جدا ونفعت معايا، حتى رقم الشخص لما كان طاير مشدد فكيته اقسم بالله شباب بالطريقة دي. يعني الطريقة دي جامدة جدا. وطبعا برضو الناس اللي عايزة بنود، انت تخش على اليوتيوب، تمام، هتخش عندي على القناة بتاعتي، انا منزل لك هنا بنود، عندك دي بنزل لك هنا بنود على طول، كل يوم بنزل لك بند، كل فترة بنزل لك بند. البند اللي انا نازل من 4 ايام ده اقسم بالله شغال، انا مصور لكم دلوقتي، وده هينزل بكرة الصبح عشان أنا مصور الفجر وكده. البند ده شغال لسه بطور منه، وكل حاجة بنزلها في جروب التليجرام، تمام. القناة بتاعة التليجرام بنزل فيها كل حاجة، والبند ده شغال لحد دلوقتي، ممكن الناس تعكس منه عادي. ولو وقف هنزل بنود تانية ولا بنود غيرها وانزلها لكم، تمام. يعني ما تقلقوش من اي حاجة، ولو انا منزلتش، في ناس كتير غيري بتنزل بنود، تقدر تستعمل اي بند وتعكس على الرقم بتاعك، وباذن الله باذن الله يتفك. معرفتش تفكه، خش كلمنا على التليجرام، سايب لك لينك قناتين في قلب الفيديو، خش اشترك في القناة، وهتلاقي اليوزر بتاعي موجود فيها، كلمني اعمل لك اللي انت عايزه تحت امرك قلب اخوك. بس لو انت وصلت لحد هنا متنساش تعمل اشتراك للقناة وفعل زر الجرس، قدرني بس كده، واسيب لك لينك الملف ده في وصف الفيديو. والسلام يا اخواتي.